والمسجد راك وعدناش. المسجد راه في l'appli، راه ماشي في راه في الاجراءات. préchoiture درناها. وعد الحر يديرون عليه. انا سبحان الله العظيم. جزاك الله خير. انا نبلغ لك. نعاونوا كلجنه حي، ندعموا باش نديروا لكم الاجراءات وتعودوا تصليوا. نقول لك ثاني بالنيابة على السكان هنا، الله يحفظك، رانا فرحانين بك على مستوى ولاية. الله يبارك فيك، وربي ان شاء الله يوفقنا لفعل الخير. يعطيكم الصحة، بارك الله فيك. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.